السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم 15/7/2022. اليوم السبت. ما شاء الله، الله يجعله موسم مبارك علينا وعليكم وعلى كل الوطن العربي. النخل ده سيو، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن الله أكبر. ده تربية محمود نخل، حاجة تبارك الرحمن الله صلى على النبي. لسه ما ركبلوش الاكياس، ومرات ما ركبلوش اكياس. ما شاء الله النخل بدأ يلون اهو، بسم الله ما شاء الله تبارك الله الله اكبر. النخل عطي حمل غزير، بسم الله ما شاء الله. وخليك معايا بس معلومة تسوى ملايين عشان خاطر الناس اللي النخل ده مزروع عندنا في الفيوم عموما. في ناس، معظم الناس تقول لك النخل الزرع على 3 متر و4 متر. ده اكبر خطأ. النخلة دي بينها وبين اختها حوالي 7 متر. ما شاء الله انتاجهم ممتاز جدا جدا جدا. نوريكم برضو النخل اللي هو قريب لبعضيه. النخل ده مزروع على ممكن 4 متر. دي فيها عرجونين سيوي برضو نفس الاعمار، تمام. دي فيها حاجات بسيطة خالص. يقال فيه مثل عربي قديم يقول لك النخلة تقول لصاحبها ابعد اختي عني وخد انتاجها مني. للناس اللي يا رب بس الناس تفهم جيدا، ما يقربوش النخل لبعضيه، او كم نخلة القريبين لبعضهم دول انتاجهم يعتبر، نقول الثلاث نخلات دول كده اهم. 3 نخلات دول مزروعين في مساحة نخلتين، في مكان نخلتين. المفروض النخلة اللي في الوسط دي زيادة، اللي في الوسط دي زيادة. لو اشترت النخلة دي هيبقى المكان هيتعدل تمام يعني. ودي قريبين لبعض برضو الغربية دي او اللي على اليمين دي ما شاء الله تعتبر ممتازة شوي، دي ضعيفة شوي. اللي بعيدة برضو اللي هناك دي اللي بعيدة عن اخواتها، حاجة تبارك الرحمن الله اكبر. تبارك الرحمن اللهم صل على حضرة النبي. اليوم ما شاء الله 15/7 النخل عندنا في الفيوم بدأ يلون اهو، حاجة ما شاء الله تبارك الله. الله يبارك يا رب للجميع ما شاء الله. افضل والله ما نشجع على زراعته زراعة السيوي. السيوي لحد بيستغلك في المحصول، خلاف البرحي خالص. البرحي مجرد ما النخلة اصفرت لو ما بعتهاش ورطبت في الشجر خلاص تلوح على كده، او اعملها علف للحيوان يعني. اما السيوي ما شاء الله الله اكبر، ده متوسط انتاج النخلة السيوي ما شاء الله ما يقلش عن 200 كيلو. هي بسم الله ما شاء الله ما شاء الله يزيد ما شاء الله، ممكن في 250 300 كيلو كمان ما شاء الله الله اكبر يعني ما شاء الله. في حالة انك زرعت صح يعني ما شاء الله متوسط انتاج النخلة السيوي ما تقلش عن 250 كيلو. بتصل ل 300 كيلو، زي تقارب من سعر البرحي. العام اللي فات البرحي كان على الشجر ب 14 وب 15 جنيه. السيوي كان بيتباع ب 17 جنيه على الشجر وب 18. في شهر رمضان وصل ل 50 جنيه الكيلو. ده السيوي انا بعتبرها غلة البيت. يا ريت كل الصعيد يهتموا بزراعة السيوي. السيوي شجرة لا يعلى عليها. السيوي من أفضل النخل أو من أفضل التمور اللي أنت تعتني بيها وتتخزن عندك، ومفيش تاجر يستغلك ولا أي حد يستغلك في سعرها. خلاف الأنواع التانية اللي هي الفريش، الزغلول والبرحي ربنا يجعله موسم مبارك علينا وعليكم يا رب. تكون المعلومة وصلت. حتة القرب من النخل لبعضيه دي حاجة شينة خالص. وربنا يبارك للجميع إن شاء الله يا رب، ويجعله موسم مبارك علينا وعليكم إن شاء الله يا رب وعلى كل الوطن العربي.